السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة اكسبرت تيفي. كنتمنى هذا الفيديو تلقاكم على خير وبخير في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم عندنا فيديو جديد من سلسلة الفيديوهات اللي كنا كنهضروا فيهم على لونتروتيان دومبوش. في لا فيديو اللي فاتت عطيتكم مجموعه من المعلومات اللي خاص اي واحد يكون عارفها على لونتروتيان، شنو هو، اش كنقصدوا به، لي فورم ديالو، لي تيب ديالو اكسيتيرا. Alors في هاد لا فيديو غنعطيكم كلكو كونساي بور ريوسير ان انتروتيان دومبوش، مجموعه من النصائح اللي هي بسيطه ان شاء الله. تتبعوها ودوزوا داك لونتروتيان في احسن الظروف. الوغ اول حاجه كنبداو بها هي سو كي نو فو با فير، يعني الحوايج اللي ما خصكش دير. اول حاجه نو با اريفي avec une minute de retard، يعني ما تعطلش ولو دقيقه، ما تعطلش وما تجيش بكري. ما يمكنش يكون عندك اونتروتيان مع 10:30 وانت تجي مثلا مع 8 وانت جالس، بالعكس هادشي هيزيد يستريسك. توصل 5 دقائق قبل لونتروتيان ديالك، قبل الموعد ديالك، كتوصل مرتاح، تجلس شويه، تدخل دوز عادي. نو با ساسوا au bord extrême de la chaise، عفوا، يعني ما تجلسش في الطرف الكرسي، يعني كتعطي واحد النظرة عليك بأنك تيميد، بأنك خايف من المواجهة، بأنك حشمان. صافي. نو با سيري نيرفوزمون سيما، يعني ما تبداش تلعب بيدك بطريقه كتبين بانك متوتر. تبداش مثلا ترتق الصبعين ديالك، تحرك يدك، تبين بانك متوتر. نو جامي فومي، بالنسبه للشباب من السيجاره ممنوعه. ميم سي اون سيجاريت اي اوفيرت، يقدر يقولك هو واش تكمي، نو واخا تكون انت محتاجه في ديك اللحظه. نو با ريغاردي سا مونطر، ما بقاش كل ساعه نشوف في المكانه ديالي، ما نعطيش انطباع بانني جالس وكنتسنى ديك لونتروتيان غير فوقاش يسالي وانا ما حاملش راسي تما. نو جامي اسيي دو لير ان دوكيمون سور لو بيرو دو ريكريتور، الا شفت شي ورقه مثلا ما نحاولش نقراها، ما نحاولش نبين له بانني كنقراها، اصلا ما عندي ما ندير بها. الا ما قالك شي هاك هاد الورقه قراها لي، ما تقراهالوش، يعني واخا تكون محطوطه حداك. ne pas dire de mal de son employeur actuel au passé، يعني مثلا تكون كنتي خدام مع شي واحد السيد اللي كان ماشي تلهيه وسقساك قال لك اودي كنتي خدام مع الشركه الفلانيه، كيفاش كان لو باترون ديالك، ما نبداش نهضر عليه انا بطريقه خايبه، وخا يكون هو كان ما مزيانش. نحاول ما امكن نهضر له بطريقه مزيانه عادي، مثلا قالك على الساليتي معاه ما الظروف ولا شي حاجه بحال هكا. وحتى الا كنتي خدام ديك الساعه وقال لك علاش باغي تبدل الخدمه ديالك، واش عندك شي مشكل، واخا يكون عندك ما تبينلوش بان داك السيد راه فيه العيب. علاش غيقول لك مادام هاد السيد هدر في الاخر، يعني قال في الاخر هضره خايبه، راه حتى انا لا قدر الله خدمته وواحد النهار مشى بحالو، راه يقول عليا هضره بحال هكا. صافي. نو با سو بريزونتي كوم كيلكان كي دوت دو لوي اي نو فو با سو ميتر ان، يعني ما تبينلوش بانك ما عندكش ثقه في راسك، باش ما يقولش ان هاد السيد راه لا يعول عليه. صافي، دايما نبين راسي رانا مقيد. نو با سيتوندر ترو لونغ طون سور دي بوين بيرسونيل، ما نبداش نهضر له على حوايج شخصيه بزاف. ميم يسقسيك، الا سقساك جاوب على قد السؤال وجاوب بطريقه مختصره. اما باش انت تبدا تهضر له على الشخصيه ديالك وعلى الامور الشخصيه اللي هو ماشي سوقو فيك. نو با ريبوندر اونيكمون بار مونوسيلاب، ما نبداش نجاوبو بكلمات مختصره. مثلا بحال دابا مثلا يقول لك فين قريتي مثلا هاد لو ديبلوم، ما تقولش قريت في ليستيا، نو غتقول له قريت في الانستيتو سبيسياليزي دو تكنولوجي ابليكي مثلا الفلاني. صافي، يعني كتحاول ما امكن تجاوبوا بكلمات عاديه، ما نحاولش كاع مثلا نختصر له. صافي. éviter les questions indiscrètes sur l'entreprise ou le recruteur، يعني لي كيسيون مثلا كيسقسيك واش عندك شي سؤال، عندي شي سؤال ولكن ما نسولوش في شي حاجه خصوصيه عليه ولا على الشركه اللي ما خصنيش انا نعرفها. صافي. الوغ من بعد غنشوفوا بوندون لونتروتيان شنو كيوقع.
Pendant l'entretien, le recruteur sera sensible à votre façon de vous tenir, de regarder, à vos qualités d'expression, votre self-control, votre capacité d'écoute et de compréhension. شوف، راه الهدف الاساسي ديال لونتروتيان ماشي يشوف واش عندك معلومات، واش راسك عامر ولا لا. الهدف الاساسي من لونتروتيان يشوف الشخصيه ديالك، كيفاش كتعامل، كيفاش كتعبر، كيفاش كتهضر، واش عندك ثقه في راسك، واش عندك ديك ليسبري ديال الكومبريونسيون، واش كتفهم دغيا كما كنقولوا كتفهم الطايره، ولا خصك تهدر وتهدر وتهدر عاد تفهم، خصو يشرح لك بزاف عاد تفهم. هنا لونتروتيان كيدرس الشخصيه ديالك، النفسيه ديالك، يعني فيزيكمون اي بسيكولوجيكمون، يعني كيشوف انت كيفاش كتعامل. صافي. alors vos attitudes، يعني الوضعيه ديالك. attendez quand vous invite de vous s'asseoir. فاش ندخل ماشي غندخل نيشان نجلس، واخا نكون عيان، لا مثلا نكون جيتي في الترونسبور كدا وعيتي ماشي نيشان ندخل نجلس. الا ما قالكش جلس ما تجلسش، بقى واقف. الا شفتيه مثلا تعطل عليك تقدر تقول له مسيو واش نقدر جو بوس اسواغ، واش نقدر نجلس ولا لا. هنا هو يقول لك جلس، ولكن الا ما قالكش جلس وياك تجلس. غيستي لو بلو اليز بوسيبل، نحاول ما امكن نبقى اليز، نبقى نحافظ على الهدوء ديالي، نبقى مرتاح. Cependant, le recruteur sait bien que vous êtes dans une position stressante. هو راه عارفك في واحد الوضعيه اللي هي موتراك، يعني لونتروتيان ماشي شي حاجه سهله، ولكن كل ما تحكمتي في لو ستريس ديالك كتزيد تبين له بانك انسان قد المسؤوليه، بانك انسان مواجه. هادشي كيزيدك دي بوين فور في لا بيرسوناليتي ديالك. regardez le si possible dans les yeux، حاول ما امكن تشوف فيه، حاول ما امكن ما تجاهلوش بالنظر ديالك، ما تبينلوش بانك ما باغيش تواجهه، بانك خايف تشوف فيه. هي راه ماشي شي حاجه سهله طبعا، ولكن نحاول ما امكن. هادشي كيسهل مع لونطريمون، يعني كتدرب في الدار. مثلا في الدار قبل ما تمشي لونطروتيان درب، حط حداك شي صاحبك وبدا تبريزونطي راسك وتحاول ما امكن. مثلا الله يجعلك تستف علم خايد وتهضر معاه ماشي عيب، ولكن كل ما طلقتي لسانك، كل ما طلقتي الشخصيه ديالك، كل ما طلقتي راسك، كتطلقتي بدون شعور، تطلقتي بديتي كتهضر عادي بحال اللي ما كاينه حتى شي حاجه. اما الا كنتي عمرك ما جربتي ودخلتي نيشان وطلقه لجنه، غيكون الامر شويه صعيب. restez naturel tout en se tenant correctement sur votre siège. كما قلت كنحاول ما امكن نخلي راسي ناتوريل، ما نبينش لو ستريس ديالي. alors votre discours، الطريقه باش كتهضر والطريقه باش كتسمع. écoutez bien les explications et les questions qui vont sont posées pour ne pas répondre à côté. هنا مثلا لي زيكسبليكاسيون اللي كيقول لك المعلومات اللي كيعطيك، حاول ما امكن، راه قلناها في لي فيديو اللي فاتوا عاودناها، حاول ما امكن تكون تري اتونتيف، تكون مركز. داكشي اللي كيقول لك حاول ما امكن تفهمه وتحفظه وتخزنه في الذاكره ديالك. صافي. راه ديك ليكسبليكاسيون راه يقدر يدور يرجع يسقسك عليهم. صافي. نو كوبي با لا بارول دو فوتر انترلوكيتور، ملي يكون كيهضر ما تقاطعوش لأي سبب كان. ne vous précipitez pas pour répondre. مثلا إلا سقسك شي سؤال صافي وانت عارف الجواب ديالو، كتبدا مثلا شي واحد كيتسرع هو باقي مثلا شي سؤال وكتبدا انت عليه طن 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 كتجاوبو، زعما كتبين له بانك حافظ ما فاهمش. علاش؟ الحاجه ملي كتكون حافظه كتخاف تمشي لك، خليه حتى يسالي ونجاوب باش تبين له بانك فاهم، بانك متمكن من داكشي اللي انت حافظو اللي انت قاريه. اما الا كان هو كيهضر مثلا سقسك شي سؤال وانت فهمتيه وقبل ما يسالي داك السؤال انت طرتي عليه بالجواب، راه باين الشكل ديال، باين المنظر كيفاش غيكون. صافي. votre sincérité. alors هنا كان الصدق ديالك، كنهضروا على الصدق، على الاخلاص. inutile دو مونتير. هنا الكذوب ما عنده حتى فائده. شوف راه الا كذبتي في لونطروتيان كيعاقبك، ولا عاقبك غيحاول بجميع الطرق يفضحك. صافي، يحاول بجميع الطرق يكشف داك الكذب ديالك
كتبقى قضيه كتبان ماشي تلهيه. Même sur des points insignifiants, les recruteurs ont des techniques d'entretien qui leur permettent de recopier les informations que vous leur donnez et vous risquez fort de vous faire coincer. هنا نقول لكم يعني الا كذبتي كيقول لك الكذاب نسيه وسقسيه، يقدر يدور يرجع يسقسك على شي حاجه ويكون الجواب ديال الجواب الثاني ماشي بحال الجواب الاول. صافي يحاول الى عاقبك كتكذب عليه يحاول ما امكن يكوانسيك يبلوكيك باش غيكشف الكذب ديالك، حتى هو الكذب غير مقبول. كتعرف دير واحد الحاجه كنعرف ما كنعرفش لا ما عندي علاش نكذب، ما كنعرفش ولكن عندي استعداد نتعلم، لا عندي استعداد نبذل مجهود، انت بالنسبه له راه احسن من داك اللي كذب عليه. Alors à la fin de l'entretien, c'est bien sûr toujours le recruteur qui mettra fin à l'entretien et il est important de bien clarifier certaines questions. Remerciez votre interlocuteur. Alors في الاخر ديال l'entretien هو اللي كيحدد النهايه ديالو، هو اللي كيقول لك صافي الوغ سي بيان سالينا. الوغ هنا كيقول لك واش عندك دي كيسيون، كما قلنا كنحاول ما امكن نطرح عليه شي سؤال ماشي مشكل، بالعكس راه انت كتبين له لانتيغي ديالك، كتبين له الاهتمام ديالك، كتبين له بانك عندك فائده. ميم دي كيسيون ميم يكونوا بساط، المهم تبين له بانك مهتم صافي. الوغ هنا كان واحد كلمه شكر ميرسي، مثلا انت كملي كتكون غادي ضروري خصك تعطي شي كلمه شكر، واخا تكون راه نتايا قيمتي راسك وبان لك راه انت ما دايرش في ديك لونتروتيان، واخا هكاك شكرو قول له ميرسي على مثلا على الوقت اللي عطيتيني، ميرسي عفوا ميرسي على ليكسبليكاسيون ديالك، ميرسي على لي زانفورماسيون ديالك، لي زانفورماسيون اللي عطيتيني. مثلا الا كنعطيك دي زانفورماسيون كنحاول ندير واحد الخاتمه كما كيقولوا ختامه مسك، ندير واحد الخاتمه طيبه ونمشي سواء ندوز سواء ما دوزتش ماشي مشكل صافي. الوغ هذه هي النهايه ديال هذا لا فيديو. كنتمنى تكونوا استفدتوا، كنتمنى تشوفوا لي فيديو اللي جايين حيت غيكونوا حتى هما مهمين بزاف. الوغ غنهضروا على لي زيغور اللي كيرتكبوا معظم الاشخاص هما عن غير درايه عن غير قصد، ويقدروا يخليو ديك المقابله كتمشي في واحد الاتجاه اللي هو ماشي هو هذاك. جمعت لكم واحد المجموعه من الاسئله اللي كيتحطوا غالبا في لونتروتيان دومبوش اللي خاصك تكون وجدتيهم في الدار عاد مشيتي باش كيسهلوا عليك. الوغ فاش كتكون واحد السؤال عندك واجد ماشي هو عاد تبدا تخمم، هاد لي كيسيون اللي هما معروفين بزاف وسيتاوهم مجموعه ديال لي كوتش عالميين، يعني كاينه دي كوتش اللي هما كبار كيخدموا في هذا المجال. الوغ كنتمنى الا عجبكم هذا لا فيديو ديروا جيمي ابوني وما كرهتش تبارطاجيوه باش تعم الفائده على الناس، لاننا متاكده هذا الموضوع بزاف الناس ناقصين فيه. ميرسي.